سلام سلام كورات فاميلي نايد يوتيوب channel تخاتاتلتي كمي لهم أنا كسلامي إزجاير مسكن كم سلام زلهو سلام كتكون لي نايد كل جزء تومني تأي كورات فاميلي مالتي مباركاس نهم عن تقع كلايك فرحي زلكم مازلهما رأيتهم أي فلان نخلقكم ميدالي كودما نازل channel حدث زخونكم لايك شير سبسكرايب ناقوركم بيسوكم بيسيكاكم تلمد هنازل رأيتهم أي فلان نخلقكم ميدالي مالتيو تقوري لهم مبرتاخا تاولي بيزا مسجن يعني اللي خلقكم ميدالي لا أخبركم سنة يتعنهيت سامرو بالي تم جوا الموت قد كون صرحي جزعيه اللي ديو أي ماما جزعي سبلني جن كم تزول كو يكساك زخو جوال مفلع ويني هو سامري تعلق دي مس جوال كو جوا زيت في الليل مخنيا تعلق و أتمامي كنتي زاديك ناقرك جن وتزفكر ودكو أزا جوالي زنو سلازي كل جزايا كوريا زدللون وا أرى بس ما نبالي سامر والي تمرتخ يزعب بزاقوالي تا جوال ما مطيع جزعيا خلصني يا ماما من تفلت ايه بالكنسخي كفت جزعيا زعب بفوركو يزلن سلازفتي جوالي بتاعي خري ماما يقدفني وا سامر والي تاخد خون لخي بقى بنجوال كون سرحخي تجزعيتي سرحخي كم يقدر كده أخذ كده تمرتي ماما زيت فلتيني إكي جزعيت أنا حق صرحية جن زي جوال نيش تكريو دقاقي ما فوتو خريو خلوه بطعمك دلا يزي سمعني جن هزقعة كسو زمانين إيش تساعتهم وا نعقد يجن سامر والي زي سمعني كم يزال أفكاري زلك با وا كتفتو تمرتك زعبدي ما يمرتا تمرتك ودي بس احنا كلنا نقدر نري أنا خلينا يا ماما تاني بازر أنا قر بس أنا حكوت رأي أنا قرتها يلا دي ماما أي تدري كل كنا يكنسي جن كأكا ممثل كني عزي جوال دقاقي ما كوري أي عدل زلن سامر قالي كلنا قرتور كل نسخجن عتمرتك جوزت وينكي زتوها كوي جزعية سرحكي زتو ماركي تصنعكي إخ جوزت خواني فور زليكي لو تعرف قرت أو كزلك مبر إسرار ساعة وجوالنا تكتب كتوع الكسي كم يجرو خاروك زكال يا ماما ما زيت حجوز قاروني بافكاري ترح نسخك وبيتش أخي أي كدين أي نقرن ولا ديكنن أخي سامرو أي تردكي تادي لك نوركو لو ودي يفكرك أيلكا أي خيارين يفكرك يلين تسألنا بيتشاكو يلكي ماما تاني وتخرك من متأجمع ولا كم يكون نايلومي كتكد اللي يعني قاع دقاقي مزر يالله كستاك زكاو مسلك في الله يقالكن عيا جزازتها قواقعك سرح يقالكن سامرو تابين لخرناتي زرا مسمع نعقد دي سويتاي أدهو كي مسلم ماما يا خبرك أنا أكي جنك عسل زفتيكي سلازة خبرك أنا تنشت أنا غيركي كما يكون نكبره سامر بالي كبرك مالت أنا زنقرك كنت سمعتني أساعد كنت تميركي أساعد جزعية كتصارح في زخبرك زخل وزكاتك أنا والجوال ما أسكن تصنعيه
ገዛعيل تسرح ገዛعيل توكي ماس كم تسرح أنا كان تمرت خميري سمر قالي ماما ما خزبتها أكتر من الأخي جوالك قدفا مسلنا يرئي مالتيو سمر قالي كنا قرأكما بلبخ سمعنا حدا ودي عم مسلو رئيخي يفكرك يلو ويعني يفكرك يلكي كنت مرعيات والسنة تخيل نسخي كما يديني رسامري دحر يفكرك خوانو يفكرك إياك مرعيك يلوك ما تصنع لجزانا تاون إحنا له لبخي نجرنا تمرتا مسودات سرحة مسحازت عرسة مسكالت لنا نمرعيك سمر قالي لب قدري ناريك تشكر لك ماما طيب باقيرك كامل كتب لنا قدف با بتعمي يخف قرقا ويزي في الله عتسامر قالي لب قدري كاميلا ولا حساوي زماتي الكنيو مبارك أصول كتب قعد لها تمرت مبار حنت تحزي نقر عيلكن أنا دعت مهار لغي مصران لزا قالي جزع يستوها كي يتسنى لغي مصران الله سميرة نعم تيدا يهديكو مامي جن كع تمرتنا نخدكو من مكردنا يخالن كل جزء ناتو مسلكري ناتو علال كدامت بتاعي دسلان سلازي توان قص اجمي زي تردلي ماما يقدر يسمعني وا اتسامر قالي لبهال تناغري انا كم زي قالي كنت امر ابخوكو كسا كنت ساعه ام هاوغن كم زي الكتناغري كبيديو قدماي ነገር ትምርት ይዛቤኪ ኮፍ ትምርት ደማ ትዘፍቅረክ ወዲ አኔ ፍቅራ ይዝብል ደጋግሜ ነግረክ ለኹ ሳምር ግን ታኸ ዘይትርደነባ ማማይ ከስታያተን ለኽ በቃ ወርዝ ለወላ ነገርኒ አነ ትምርት ተኸድኩ ምርዳው እንለክሎ እየ ገዛ ካክ ሰርሕ ይካልኩን ደጋግሜ ኩሉ ጊዜ ሽንፍል ይዘሎንላ ታይ ባክልት ላይ ወርዝ ለላ ነገርና ማማይ سامري سمعنا دغي سمعنا ما بلبخي انا زنغركي تمرتك زناي تمرتك ودي كل ነገር عرسك كالمو ترغاغع كتر كله كودما قدمي يفقر ايتلي يفقر ايزولنا بتاعنا نصبا مامي كوماي تولني انا ندحرسو زفقرني انا لو يفقرك كم يجر كتمارعنا تخيلي بعوي أنا خف قريخل كم يتولي ماما كردك يخلين اسمع لسامر قالي عمن ريخ إخبا يفقر أي لحدارت مرح يفقر أي تولي ودقن عدلين يا أخي سلازي يفقر أي أقوالكم هاو ناقص أزبل تمرتك تنكر كتماري ماما أني تردني دقاقم كتناقرنا كردني قالن سامري كردك تخوينه بلبخ سمعني حدا ناقرك ناقرك تخوينه حدا ودي يفكرك يلو كمرعيكي بولادك تموزيو تخيوركي عدلين يا أخي زي العالم كسانا صلونا وراك نورت خيلي سامرقن يفكر ايات او يقول لكو اني وقعك قالي البقاري الجيزاو تيكونا لزي العالم او تيكونا الجيزاو اني تحساساناتكي سلازي البقاري سامر قالي ماماي كوما غيرك حدا رجي قبريديو استنقر النقفحي أردن تردن وسامر قالي كردك ما عدلها ونقول لك الله خويا سلازي سامر قالي أبوكو تيسمع وانا قرات كن عاصعت خوينا حدا ودي كفكرك تخوينو بولادي كتقيقو بيتسك كتقيقو كل نجار يفكرك بدين بتخوينو صبونا رخت ما رح تغلى سامر قالي نسخجن يفكر يومكم مرعي ايل كتحاسبكي كمرعيكي يخيلن كوم ولا ايلن اي تجبرن سامر قالي سلازي تاغسن لك مامي بقى
እንድሕር ተረዲእክኒ ኮንኪ ትምህርትክ ቀጽሊ ኣዝላል ደረጃ ክትበጽሒ የፍቅራ እየ ዝብል ወዲ ክሳብ ክትረኽቢ ትዕግስተኛ ኮይኑ ትምህርትክ ድማ ብደንብ ኣጽንዕ ዛጓል ወይ ማማዬ ተረድእኒ በቃሽ ገዲፈ የበሊ ክሳብ ከዚ ካብ ሎማዓንቲ ናይ ሙስላ ኣይጥመትን በቃ ኻል ከይትጥመት ሳምርዬ ብደንብ ትምህርቲ ከጽንዕ ዛጓል ኣነ ብቻ እዚ ነገራት እዚ ሰምዓ ከዓ ኣቦኹ ከይተንፈስሎም ኣይነግሮም ኣነ እሺ ማምዬ እዚያት ምስል ከወራት ፋሚሊ ማለት እዩ ተመቻትን ከም ትኸውን በዓልቲ ሙሉእ ተስፋየ ከው ድማ ረእይተኹም ኣይፈለኒ ሓዲሽ ዝኾንኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ እናገርኩም ቤተሰብ ኩኑ ቤተሰብ ከዓ ከምቲ ልሙድ ሃናፂ ረእይተኹም ኣይፈለኒ ክለኩም ይደሊ ትገብርለይ ለኹም ብርታዕ ከዓ ካብ ልበይ ዘመስግን ከወራት ፋሚሊ ብኻሊእ መዳይ ክሳብ ዝመፀኩም ከዓ ባይ